Shopping day من عنابه لقالمة. عجبني القش في قالمة، عاودت رجعت نشري و vraiment قعدت حايره tellement la variété ياسر. Donc رحت عند magasin نجمو، لقيت عنده قش يهبل، surtout في les ensembles تاع les jupes كيما هكا يهبلوا خلا، وفيهم les modèles و les couleurs. وشوفوا لي l'ensemble هذا اللي لبسته، vraiment عجبني خلا، وهذا ديتو déjà ال marron. modèle هذا فيه الالوان vraiment يهبلوا خلا، surtout noir تاعو يهبل، و même عنده الباج. وكاين تانيت في الموديل الاخر اللي جاي كيما ال pull، وكاين un autre modèle اللي يجي فيه كيما هكا les boutons، يعني تقدروا تحلوه. وعنده même les jupes كيما هكا، les jupes ceinture تاعهم فيهم les couleurs اللي شفتوهم مع عينيكم. و même عنده les ensembles تاع les pantalons يهبلوا خلاه، فيهم les couleurs وفيهم les motifs. والله وتشوفوهم في الصح و la qualité تاعهم ما تيماجينيوش مخكم، كيما قاعدين نشوفوا الالوان على عينيكم. و même كاينين فيهم هذوما اللي يجي فيهم les traits، surtout ال modèle هذا عجبني خلاه خلاه، يعني راح تتمتعي كي تروحي. درك نجيو les pulls، عنده ال pull هذا اللي شفتوني لابسته، وعنده الالوان اللي قاعدين تشوفوا فيهم، و même les modèles اللي تشوفوا فيهم، la qualité تاعهم vraiment supérieure par rapport le prix تاعهم. وعنده ياسر ياسر les modèles، انا برك ما صورتش كلش tellement ياسر. درك نجيو les pantalons، عنده في ال carré كيما اللي لابساتو، عنده في ال baggy، في ال boyfriend. Les prix تاعهم vraiment raisonnables، disponible عنده les tailles 34 حتى 46. عنده la variété في les couleurs، يعني اي لون راح يعجبك تلقاه عند نجمو. درك نجيو les vestes تاع شتا، كاين عنده هادوما اللي يجيو médium كيما اللي لابستهم انا، كاين طوال، كاين ال courtes، و disponible même les couleurs. شوفوا لي الالوان تاعو vraiment tendance خلا، les tailles الكل كاينين، les modèles الكل كاينين، soit كنتي تحبي القصير ولا تحبي طويل ولا تحبي النص نص كاين عنده. même في ال sans manches كاينين هادوما اللي جايين double face، وفيهم les modèles و les motifs، وكاين الطوال وكاين القصار، يعني كي تشري وحده شغلك كي شريتي زوز parce que تلبس à double face. البنات les doudounes راهم disponibles، عنده الوان كيما قاعدين تشوفوا في ال blanc cassé، في ال noir وفي ال marron. وكاين هادي اللي جاية double face وتاني تتنحى تديمونتا اليدين تاعها. حبيت نضرب لكم نطلع على طوال aussi اللي يحبوا هذوكم les vestes طوال خلاه راهم كاينين. عنده هادوما les sweats، soit بيهم ولا ب les pantalons تاعهم، هذا في ال double large خلاه par rapport على les autres. Les dames اللي يحبوا les pulls، عندكم les pulls كيما هكا اشكال والوان، la qualité تاعهم vraiment magnifique. درك نجيو لهاد الشيء الغريب اللي ما عرفتش واش اسمه، حنين وخشين خلاص في سيبيريا وما تبرديش، عنده même les couleurs فيهم. درك نرجعوا les robes كيما قاعدين نشوفوا على عينيكم، disponible اشكال والوان و les motifs كاينين، هذه قصتها لكم باه تشوفوها. جيو les pantalons تاع la laine راهم disponibles، عنده اشكال والوان، واللي يحبوا نمري هاني لبست لكم هذا باش تشوفوا parce que vraiment يهبل خلا، اللبسه تاعو حنين خلا. عنده des autres modèles في النمري كيما هذا، وكاين تاع ال fourrure هادوك اللي قاعدين تشوفوا فيها. Les dames aussi عندكم les pulls هادو حاجة ملاحة. ودرك نجيو les sweats راهم كاينين عنده بالالوان الكل، وكاينين des ensembles كيما اللي لبساتو انا، عبالكم لبستو خفيفة خلا وتلبسوه à l'aise، فيه الالوان اللي نعتهم لكم، ولا تحبوا ال pull وحده وتحبوا البونطالون وحده راهم disponibles عنده. شوفوا لي هاد التنسيق اللي درته لكم، surtout البنات اللي يحبوا يلبسوا الحجابات، وكاين الالوان في هاد ال doudoune. هذا بالنسبة للحانوت التحتاني، كي تخرجوا لبرا تلقاو les robes تاع الجين كيما هكا، اما كي تطلعوا للفوق حين تلقاو les trenchs اشكال والوان، les qualités مختلفة و la qualité supérieure، و même les doudounes، وكاين les pantalons aussi. شوفوا عينيكم، ما نقدرش نهضر لكم على كل شيء. تدخلي عنده تيهي كيما تحت انا وكيما اللي حطيت عنده صور فايت المليون. Localisation تاعو في قالمه مقابله CEM تاع صالح مخلوفي، دخله جديدة تاع بازار المنار شغايب، تدخلوا tout droit حتى تلقاوه هو à droite، وهاي la page تاعو.